راه والله ما تخدمي حتى غادي نعطيك. السلام عليكم. الموضوع اللي كيشغل الراي العام هاد الايامات وكيشغل الناس اللي كاينين في الفيسبوك هو الموضوع ديال الادماج ديال الدارجه في التعليم المغربي. وكلكم كتعرفوا ان القصه بدات من واحد الاجتماع اللي داروه نور الدين عيوش. هذا الاجتماع اللي قدر يحل لنا جميع المشاكل ديال التعليم المغربي، وكانت الفكره سيادنا توب. شكرا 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 شكرا. اذا سيادنا سال الاجتماع ديالنا وخرجنا بنتيجه واحده، وهي ان التعليم ديالنا ما كيكلخش بما فيه الكفايه. اذا الحل باش ان هذا الشعب يزيد يتكلخ نديروا لهم الدارجه. التعليم عندنا 60 عام هادي وحنا كنتقاتلوا معاه، ودازت عليه 70,000 حكومه وحتى واحد ما قدر عليه، حتى جا السي نور الدين عيوش برافو عليه قال لنا الحل. انا بغيت نعرف هاد الناس اللي داروا هاد المناظره وخرجوا بهذا الحل العجيب، واش كتسحبونا عايشين في السويد؟ والله العظيم الا التعليم المغربي مزيان. لا انت عالم بوحدك، غير اسكت. خلينا غير نكملوا مع هادو. بغيت غير نقول للناس اللي هزاهم الناس على الدارجه المغربيه وعواد ما تجيو تدخلوها في التعليم المغربي، سيروا بعدا حيدوا الفرونسي بالادارات، سيروا حيدوا الفرونسي من الشركات، وحيدوا الفرونسي من السميات ديال المحلات وديال الشركات وديال القهاوي وديال الريستورات. والسيفيات عندنا علاش باقيين كنكتبوهم بالفرونسي؟ ولي زونتروتيان بروسهم ديال الخدمه علاش ما كندوزوهمش بالدارجه؟ مزيان واخا. شنو هما البلايص اللي خدمتي فيهم كاع؟ شوف الشاف خوك راه كتاف ما تخممش، راني كنت كنبضي المواس، كندير الكروسه ديال التمر، كنبيع الفاخر في العيد، كنبيع الطعرش في عاشوراء، وفي العيد الكبير كنذبح البهايم. شوف العرا من الاخر ما تخممش، طبر على خوك عافاك خويا. اش غدير سيزي حتى نعاودو نعيطوا عليك سير. ولكن السؤال اللي ربما طرحتوه كلكم، كيفاش غادي يوليو المقررات؟ نبداو باكلخ محفوظه حفظناها، وهي المحفوظه ديال نظركم هاد المحفوظه لو ولات بالدارجه كيفاش غادي تولي؟ البزاقل صافا. اليوم غادي ندير لكم واحد المحفوظه مطرطقه. قالت لمو لولدها دغج بطاطا، قال لها ولدها انا ما كنقصيش بطاطا. وهذا ثاني سؤال ثاني كيتطرح، الا ولا التعليم في المغرب بالدارجه اش من دارجه بعدا غادي نعلموهم؟ واش الريفيه ولا المراكشيه ولا الحسانيه ولا الشماليه؟ وزيد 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 شحال تاع اللهجات عندنا. ترى اللهجات عندنا راه ما كيساليوش. شوف يا معلم، انا راه ما فهمت حتى حاجه من داكشي اللي باغي تقول، انا راه كنموت غير على الزيتون وعلى الطنجيه المراكشيه. واجي بعدا السي عيوش واحد القضيه اللي كلشي لاحظها وربما غابت على بالك، نسيتي في المدارس ديالنا كاين المقرر ديال التوالد البشري. كيفاش غادي دير لهذا المقرر بالدارجه؟ وده هتكتبها ازاي حسين؟ اكتبها بالحبر السري بقى. الخاوه العشران، اليوم غندير لكم واحد الدرس من داكشي اللي كيجيكم على الكانه. الدرس بكل بساطه هو الدرس ديال نتوما كما كتعرفوه فاش سميتو كاين. يا ويلي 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 ويلي، انتوما فين بانك القسم؟ انا بعدا الا جات عليا وكانوا باغي يدخلوا الدارجه في التعليم يدخلوها في ماده وحده اللي عندكم كلكم مشكل معها، وهي الماده ديال الفلسفه. شفت العشران كيما قال داك العود ديال ديكارت، انا كنخمم. اذا انا حاضر الصاد. اذا نجبدوا واحد الورقه نعطيكم السؤال الاول. السؤال الاول العشران، شكون هو هذا الساط ديال ديكارت؟ السؤال الثاني، هذا الساط ديال ديكارت واش كان تيتفق مع عشيرو هوبس في هذه المقوله؟ والسؤال الثالث، هذا الساط ديال ديكارت واش غيقول لنا هذا السون كله كاع؟ وفي الاخر ديال الحصه غادي نديروا واحد الامتحان صغير ديال طلقات سرح. استاذ شنو ثاني هذا طلقات سرح؟ موضوع انشائي يا صاحب. تخيلوا معايا كون كانت الفلسفه بالدارجه، ترى كلشي غادي يضرب فيها 18 الفوق. بيني وبينكم لا طبقات القانون ديال الادماج ديال الدارجه في المدارس ديالنا عندك واحد اللي غادي يستافد من هذا القانون، التعليم الخاص بطبيعه الحال، لحقاش كلشي غادي يخاف على ولادو من التكلاخ وغادي يهزهم يديهم المدارس ديال الفلوس يقراو بالفرنسي والانجلي. هي ما درنا والو. تعيوش المشكل ديال التعليم المغربي ماشي هو مشكل ديال دارجه ولا عربيه ولا فرنسي ولا انجلي. المشكل ديال التعليم عندنا هو مشكل ديال البنيات التحتيه ما كايناش، هو المشكل ديال المعدات وديال الاجهزه اللي ما كنشوفوهاش، هو المشكل ديال الاطر اللي ما مكوناش مزيان. ثم المشكل الكبير هما دوك المقررات اللي كنقرروا لولادنا، لانهم كلهم منقولين على مقررات ديال دول اجنبيه وما عندهم لا علاقه لا بثقافتنا ولا حتى بمجتمعنا. ولكن غادي نمشيو للمدرسه باش نقراو بالدارجه غير نبقاو جالسين حدا مواتنا وجداتنا. انا متاكد اننا غنتعلموا منهم اكثر من داكشي اللي غنتعلموا في مدارسنا. ايوا هادشي اللي عطا الله في هاد البلاد السعيده. ايوا سيدنا الحلقه ديالنا سالات كالعاده، ما تنساوش انكم تلقوا الموقع ديالنا h24.info وديروا واحد سبسكرايب صغير لاشين. نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الجايه.